بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل اليوم مع الدرس الثالث من دورة CSS. اليوم سنتكلم عن الباك جراوند، الخلفيات. الباك جراوند توضع إما للبادي بالكامل أو للديف معين على حدة. سنقوم بإنشاء ديف ونعطيه كلاس بلوك كنترول اس. إذا نذهب لملف CSS ونضع باك جراوند هنا لكامل البادي، ولتكن باك جراوند color. لنقل مثلا باللون الرصاصي، كنترول اس، ريفريش. هذه هي الباك جراوند. هناك ايضا ما يسمى بالباك جراوند ايماج، سنضعها للديف، او يمكن وضعها للبادي بالكامل. سنكتب عوض باك جراوند كولور نكتب باك جراوند ايماج، ثم نكتب URL ونفتح فولدر الايماج. لدي هنا هذه الصورة، كنترول اس. إذا الباك جراوند ايماج تأخذ القيمة URL أي مسار تواجد الصورة. لدي الصورة هنا في الفولدر ايماج واسمها bg1.png. إذا ريفريش، هذه هي الصورة، هي كبيرة نوعا ما، لذلك لا تظهر بالشكل المناسب كما ترى. عوض أن نكتب باك جراوند ايماج أو باك جراوند كولور، نستطيع فقط أن نكتب باك جراوند فقط هكذا، ونضع الايماج لا فرق، أو نضع الكالر. كنترول اس، لا فرق. إذا يمكننا أن نكتب باك جراوند، أو نكتب باك جراوند داش ايماج، أو نكتب باك جراوند داش كالر، ويمكن أن نضع الكولر والايماج في نفس الوقت. نستطيع أن نضيف URL فولدر الاي، ثم bg1.png. ريفريش، ظهرت الإيماج. فائدة وضع الكولور والإيماج في نفس الوقت أن الكولر تشتغل في حالة عدم اشتغال الإيماج. لو كان هناك خطأ مثلا في تحميل الصورة، انترنت بطيء أو نوعا ما، أو خطأ مثلا سنرتكب خطأ هنا في اسم الصورة، كنترول اس، لن يستدعي الصورة. وضع الكولر. إذا هذه هي فائدة وضع الكولر والإيماج معا. هناك أيضا ما يسمى بالباك جراوند ريبيت. حتى نفهمها جيدا، سأضع هايت كبير جدا للبادي، هايت ليكون مثلا 2000 أو 3000 بكسل، حتى يكون هناك سكرول كبير جدا. كنترول اس، لدي هنا هايت كبير وباك جراوند ايماج فقط.
ترى الصورة ظاهرة سأقوم بعمل سكرولينج. كما ترى الصورة تتكرر لأن الصورة الهايت التابع للصورة انتهى، فيضطر هنا إلى تكرارها. كما ترى كررت 3 مرات. هناك ما يسمى بالباك جراوند ريبيت، عفوا باك جراوند داش ريبيت، تأخذ عدة قيم. القيمة الأولى نو ريبيت، يعني لا تكرر الصورة. سأقوم بعمل ريفريش، سأصعد للأعلى، الصورة تظهر مرة واحدة فقط، بعد ذلك لا تتكرر. حتى نشاهد باقي القيم سنضع باك جراوند للديف. أولا سأقوم بتنسيق الديف كلاس بلوك، سأضع له ويدث وهايت فقط حتى يكون ظاهرا. ويدث 300 بكسل وهايت 300 بكسل أيضا. كنترول اس، وسأضع له بوردر حتى يكون واضحا. بوردر لا عليك من البوردر، سنشرحه في الدروس القادمة. 2 بكسل سأحذف الصورة. كنترول اس. إذن هذا هو الديف. سأقوم بوضع باك جراوند ايماج لهذا الديف. لتكون صورة صغيرة مثل هذه الصورة. كنترول اس. كما ترى الصورة تكررت 6 مرات. سأستخدم هنا باك جراوند ريبيت. باك جراوند داش ريبيت. لو وضعت نو ريبيت لن يكررها كما قلنا، كما رأينا مع البادي. هناك أيضا ما يسمى بالريبيت اكس والريبيت ايجريك، يعني التكرار الأفقي والتكرار عموديا. لو قلت ريبيت اكس سيكررها أفقيا، لو قلت له ريبيت ايجريك سيكررها عموديا. إذن هذه هي الباك جراوند ريبيت. وهناك أيضا ما يسمى بالباك جراوند اتاشمنت. سنمسح هذه الباك جراوند سنعيد الباك جراوند السابقة للبادي. سنعيد الباك جراوند للبادي. كنترول اس. ريفريش. بالنسبة للاتاتشمنت سنكتب هنا background dash attachment
ناخد اما فيكست اما سكرول. بالنسبة للفيكست تظهر بهذا الشكل، عندما أضغط على ريفريش تبقى الصورة في مكانها، حتى لو قمت بعمل سكرول لن تتحرك الصورة من مكانها كما ترى. هذه هي الفيكست. بالنسبة للسكرول هي القيمة سكرول هي الافتراضية، ريفريش. هذه هي الافتراضية. الفيكس تجعل الصورة ثابتة لا تتحرك مع السكرول. هناك أيضا ما يسمى بالباك جراوند بوزيشن، هنا سأتكلم قليلا. كما قلنا في البداية هذه الصورة كبيرة جدا، المفروض أن يظهر هذا الوجه في المنتصف، ولكن لأن الصورة كبيرة جدا يظهر فقط جزء منها، جزء من الويدث. لهذا اخترعوا ما يسمى بالباك جراوند بوزيشن. أنا هنا أحدد الجزء الذي سيظهر. لو قلت هنا باك جراوند بوزيشن سنتر، هنا تظهر منتصف الصورة. سنتر هذه القيمة أفقية وهذه القيمة عمودية. هنا حددت السنتر أفقيا وعموديا كما ترى بهذا الشكل. لو قلنا رايت هنا رايت وسنتر، تحركت الصورة إلى جهة الرايت. left هنا تحركت الصورة إلى جهة الليفت. إذن هذه القيمة أفقية وهذه القيمة عمودية. لو حذفنا الهايت كما قلت سابقا، لو وضعت هاشتاج أمام هذه القاعدة لن تطبق، لن يكون هناك هايت. كما ترى يمكنني الآن أن أحرك عموديا أيضا، وأقول هنا في البوتون هنا عموديا حددت له بوتون، أصبحت الصورة بهذا الشكل. ما يظهر الآن هو أسفل الصورة أو التوب. ما يظهر هنا هو أعلى الصورة. إذا تستخدم باك جراوند بوزيشن بهذا الشكل. بقي الإشارة إلى شيء واحد، وأنه يمكننا اختصار كل هذه الأشياء في كود واحد. يعني سأكتب باك جراوند وأضع الكلر التي ستظهر في حالة عدم وجود الصورة، ثم أضع الإيماج، وبعد الإيماج أضع الباك جراوند ريبيت، القيمة نو ريبيت، ثم بعد ذلك أضع الباك جراوند بوزيشن، وليكن مثلا سنتر أفقيا وسنتر عموديا، وأمسح كل هذا لا أحتاجه.
مختصر وضعت فيه جميع أنواع الباك جراوندز، الباك جراوند كلر، والباك جراوند ايماج، الباك جراوند ريبيت، والباك جراوند بوزيشن. ظهرت بهذا الشكل. يمكن وضع الطب هنا. جيد. إذن هذا كل شيء بالنسبة لهذا الدرس. أكيد هناك أنواع أخرى من الباك جراوند كالباك جراوند سايز الجديدة، يعني في البروبرتيز الجديدة في CSS3 الإصدار الأخير، ولكن سنتركها لآخر الدورة إن شاء الله. إذن هذا كل شيء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.